السلام عليكم ورحمة الله طلاب، معكم دكتورة سارة من كلية الإسراء الجامعة. هذه المحاضرة المخصصة لطلبة المرحلة الثالثة من قسم هندسة تقنيات الأجهزة الطبية. شباب، المحاضرة اليوم هي المحاضرة الخامسة خاصة بجهاز الألترا ساوند أو ما يعرف جهاز السونار. هذه المحاضرة راح نتطرق إلى introduction بصورة عامة عن شنو الموجات الصوتية وشون أقدر أستخدمها طبيا، شنو الفائدة من عندها وشنو البروبرتي الخواص مالتها. راح نتكلم عن الألتراساوند ويف، عن general rule of scanning, the scanning mode, the ultrasound transducer and transducer working principle, Doppler ultrasound والadvantage والdisadvantage مال الألتراساوند. كمقدمة تعريفية introduction. The application of ultrasound in a medical field is totally non-invasive procedure. بصورة عامة استخدام الموجات الصوتية بالمجال الطبي تعتبر من الأشعة والموجات الغير مؤذية باستخدامها. زين، احنا إذا ردنا نصنف جهاز الألتراساوند يعتبر تصويري. إذا من أقول هو جهاز تصويري imaging sound، أتوقع إنه الوظيفة الأساسية إله يكون diagnosis، يكون تشخيصي. Acoustic waves are easily transmitted in a water, but they are reflected from the interference according to the change in acoustic impedance. عادة الموجات الصوتية تنتقل بالمي تنعكس بالسطح الموجه اللي يصير بيه فرق بالacoustic impedance. Leaving bones, lungs, all tissue of the body composed of the water which can transmit the acoustic wave easily. وبصورة عامة الموجات الصوتية ممكن تنتقل بالبونز واللانكس وبصورة عامة بكل التشو المختلف داخل الجسم، ولكن انتقالها يختلف من مكان إلى آخر تبعًا للكثافة العضو اللي تنتقل به الموجة الصوتية. يعني أنا مستحيل أتوقع انتقال الموجة الصوتية راح يصير ببون نفس ما يصير بهواء. بصورة عامة الموجات الصوتية تنتقل تحتاج لها مكان، يحتاج لها فجوة. لهذا دائمًا أقدر أستخدم مثلًا clear image و diagnosis واضح. يستخدمون الألتراساوند بقياس الأبدومين بصورة عامة، بينما إذا نلجأ للسوفت تيشيو يلجؤون مثلًا لجهاز الرنين المغناطيسي أو ما يعرف الMRI. إذا أريد بون باعتبار أني دا أوجه أشعة إكس راي راح يمتصها التيشيو يكون هاي دنس، يكون كثافته كلش عالية، فأتوقع مثلًا العظام راح تكون كلش واضحة الصورة مالتها وتعطيني property بجهاز المفرس أو بما يعرف بالCT. هذا الفرق بين الأجهزة شباب، يتم على امتصاص الطاقة أو الموجة أو الأشعة اللي دا أوجهها للجسم الحي. احنا اليوم بدنا نتحدث عن الألتراساوند، عن الموجات الصوتية وامتصاصها. Ultrasound can be used for obtaining image from internal organ by sending high-frequency sound wave into the body. The reflected sound wave return echo are recorded and processed to reconstruct a real-time visual image but by the computer. بصورة عامة أنا أنقل الموجة الصوتية من الجهاز إلى الجسم الحي أو المكان اللي دا أريد أفحصه، ولكن فعليًا اللي دا أظهرها هي انعكاس هذه الموجات أو بما يسمى بالإيكو. أني أرسل موجة تخترق الجسم، تصور لي إياها راح ترجع لي موجة معكوسة، أني أصور هاي الموجة المعكوسة وأسوي diagnosis على أساسها، اللي يسميها return sound wave or echoes. The return sound wave echo reflected the size and the shape of the organ and also indicate whether the organ is solid, fluid or something in between. والموجة المعكوسة راح تعطيني عن طبيعة العضو اللي اخترقته، سواء كان هذا العضو صلب، أنا أعرف من كمية امتصاص هذه الموجة للأشعة أو للموجات اللي أرسلتها، فأقدر أميز إنه هذا التشيو اللي وجهت عليه هاي الموجات هو صلب، سائل أو رخو، يعني soft tissue. فنقدر من الإيكو ساوند. Unlike the X-ray, ultrasound required no exposure to ionization radiation, but is also a real-time technique that can procedure picture of blood flow at the every moment of the imaging. طبعا الأشعة أو الموجات الصوتية استخدامها طبيا بجهاز السونار يختلف تماما عن استخدام الأشعة بجهاز الإكس-راي أو الأشعة اللي داخل جهاز الCT. شنو الفرق؟ إنه أني بالأشعة الصوتية من أستخدم الموجات الصوتية أني ما يحتاج أسوي ionization للعضو اللي دا أوجه له هذه الموجة، فلهذا ماكو إشعاع، ماكو radiation، تمام؟
وبنفس الوقت هو تصوير real time، تصوير وقتي لحظي، بنفس اللحظة ينطيني real time فيديو بعد ما تتجمع الصورة، وتنطي صورة واضحة عن ال blood flow والمومنت مال الإيمج والحركة مالتها. هسه نيجي على ال ultrasound wave. إذا أردنا نشرح عن الخصائص مال ال ultrasound wave نقول ال wave characteristic. The human can hear sound in a frequency range between 20 هرتز to 20,000 هرتز. بصورة عامة الأذن البشرية لها قابلية تتحسس الأصوات الصوتية تكون بمستوى هرتزية من 20 إلى 20,000 هرتز. As the name suggests, the ultrasound has a frequency greater than 20,000 هرتز. Diagnostic ultrasound has the range from 1 to 10 ميجا هرتز. بصورة عامة البشر أو الأذن البشرية ما تقدر تتحسس الموجات الصوتية اللي عندها ترددات أعلى من 20,000، نتحسسها لحد 20,000. فنتوقع مثلا أكو كائنات تسمع هذه الأصوات، أو أتوقع أكو أجهزة تقدر تتحسس لي هذه الموجات اللي تكون above الليفل اللي إحنا نسمع الأذن البشرية. فإذا رجع الاستخدام الطبي للألتراساوند الموجات الصوتية تكون برينج من 1 إلى 10 ميجا هرتز، من 1 إلى 10 ميجا هرتز شباب. هذه استخدام الرينج مال الهرتزية بالألتراساوند بالجهاز الطبي. The ultrasound travel in a form longitudinal wave موجودة هسه بالشكل، تنتقل بأشكال طولية الموجات الصوتية. The particle of the medium move some direction in which the wave propagate. The wave transfer energy through the motion region composition and the reflection within the wave. خلينا نشوف الشكل. طريقة انتقال الموجة الصوتية يكون باتجاه طولي، هذا اتجاه انتقال الموجات الصوتية. The propagation of the wave depending on the elastic property of the medium. If the pressure change delta P أو delta V على V is corresponding to the change of the volume of the medium. بصورة عامة أكو علاقة تبين لي الخواص مال الموجات الصوتية واستخدامها بالمجال الطبي. البروباجيشن انتقال الموجات الصوتية يعتمد بصورة أساسية على الإلاستيك property of the medium، يعتمد على خصائص الوسط المرنة، يعني يتحكم بها الضغط والحجم مال هذه المادة. زين، وفق العلاقة اللي إنه التغير بالضغط الدلتا بي هو بيتا في دلتا في على بي. هسه نجي نعرف شنو هذه السامبلز. البيتا هي المودولس of elasticity. البيتا هي المودولس of elasticity. The average speed of the wave in biological tissue بصورة عامة علاقة سرعة انتقال الموجات الصوتية بالأجزاء البيولوجية داخل التشيو C هي تحت الجذر بيتا تقسيم رو. شنو يعني رو؟ رو هي density of the medium without disturbance. The average speed in the tissue at taken 1540 متر per second. فأنت تقدر تعرف من المواصفات مال هذه العلاقات الاثنين، تعرف على شنو تقدر تعتمد الانتقال مال الموجة الصوتية أو إنشائها داخل التشيو. تعتمد على التغير بالضغط، وتعتمد على التغير بالحجم، تعتمد على المودولس of elasticity، وتعتمد على density of the medium without disturbance. منو اخترتي منو زوجي وفقا للعلاقة. يعني أنا أتخيل إذا زاد الضغط شنو اللي يصير بالحجم، وأتخيل السرعة راح تزيد أو تنقص بزيادة المودولس of elasticity أو الدنسيتي مال الميديا. الرقم الثابت اللي عندنا إنه سرعة انتقال الموجة داخل الجسم الحي داخل التشيو هي طبعا تكون بالرينج 1550 إلى 1500 من 1540 إلى 1560، ولكن theoretical value هي 1540 متر per second. The velocity of the ultrasound in the medium depending upon the modulus of elasticity and density of the medium. إذن سرعة الموجة الصوتية بالوسط تعتمد على المودولس of elasticity وتعتمد على الدنسيتي مال الميديم اللي هي البيتا والرو. The knowledge of the velocity of the medium is essential to calculating the depth which is the wave potential to transfer before it reflected. أنا ليش أحتاج أعرف هذه السامبل؟ ليش أحتاج أسوي هاي العلاقة؟ وليش أريد أحسب سرعة الموجات الصوتية بالتشيو؟ لأنه على أساسها أقدر أحسب الدبث أو العمق مال انتقال الموجة الصوتية لي وين يقدر يوصل لحد يا عضل، اللي هو هذا ما يطلق عليه depth.
أوكي. العمق مال الموجة الصوتية أريد أعرف لي وين يوصل. طبعا إحنا عندنا تيشيو تكون superficial وعندنا تيشيو تكون deep. فأني إذا أريد أصور بالألترا ساوند يحتاج أعرف الدبث اللي توصل للموجة الصوتية بهلقة هرتزية حتى أقدر أصور الجسم الحي. The depth of penetration is the product of the velocity and the time. شلون أقدر أحسب ال depth penetration؟ إنه أني أضرب السرعة في الوقت، أوكي؟ الوقت اللي يستغرقه انتقال الموجة الصوتية وانعكاسها الإيكو from the wave to travel from the source to interference and back. أوكي؟ إذا أريد أحسب ال depth penetration أضرب السرعة مال الموجة. لو فرضنا إحنا بدنا نقيسها بالتشيو فأني عندي السرعة 1500 أضربها بالوقت اللي استغرقته للذهاب والرجوع للترانسفير and الإيكو باك wave. As the ultrasound beam encounter tissue of the different acoustic impedance. وطبعا تشيو عن تشيو مكان عن مكان بممانعة تختلف عن المكان الثاني، فأني أتوقع ممانعته وانتقاله والبنتريشن والوقت اللي يستغرقه يختلف عن المكان الثاني. The velocity are altered such as the return echo are received by receiver at a different time and echo have a different intensity. The difference in the time and the intensity have a useful information. This information to generate the image of the monitor. نقطة السادسة في الخواص the transmitted power of the or intensity is manually adjustable to the machine. Ultrasound power is expressed by the decibel. شلون أني أقدر أحسب طاقة الموجة الصوتية تقاس بوحدة الديسيبل. أوكي. زين هسه نيجي على general rule of scanning. أكو خواص عامة لكل سكانينج على مود أقدر أحصل سكانينج من جهاز يستخدم موجات صوتية بقواعد وأساسيات. أول وحدة the ultrasound beam should be directly perpendicular to the object interest from optimal visualization. يعني أني لازم أوجه الموجات الصوتية بصورة عمودية على الجزء أو المكان اللي أريد أفحصه اللي نسميها area of interest or object of interest على مود أقدر أحصل وضوح للصورة وأقدر أميزها بالكمبيوتر. القاعدة الثانية the transducer must be selected which has a high frequency allowable from penetration required. طبعا الألتراساوند بعدة سونار بعدة بروبات أو transducer. مصطلح بروب with the same of transducer. فأني عندي عدة transducers. هاي الترانسديوسر وظيفتها الأساسية وهسه راح نجي نعرف تفاصيلها. وظيفتها الأساسية إنقال الطاقة الصوتية من المشين للجسم بعد تحويلها واستلام الموجات وعكسها وإرجاعها للجهاز. فأني أتخيل إنه هذا الجزء اللي دا أوجه بيه الموجة الصوتية عندي أكثر من نوع بيه. أكو بيه طاقات عالية من الهرتزية وأكو طاقات متوسطة وأكو طاقات قليلة تبعا للمكان اللي أريد أفحصه ال area of interest. يعني أنا إذا أريد أسوي سكان لرئة يختلف عن الفريكونسي اللي أستخدمها للأبدومين أو المثانة، وتختلف إذا أريد أسوي مثلا للهيد، تختلف إذا أريد أسويها لمرارة. تعتمد على الممانعة مال هذا العضو وتعتمد على الدبت مال العضو اللي دا أريد أفحصه وبنفس الوقت تعتمد على الترانسديوسر باور. النقطة الثالثة بالrule of scanning a full bladder is required for optimal visualization of ultras and ovaries بالجايني. بصورة عامة إحنا أي عضو مجوف داخل الجسم أحتاج إنه تكون ميديم بداخله حتى أقدر أفحصه. لهذا دائما تلاحظون الشخص مثلا اللي يروح يسوي سونار لكدني دائما ينصحوه إنه يشرب مي. الفكرة الأساسية إنه هم يملون هذا الجزء ال area of interest بالفلويد. أوكي حتى أسمح بالموجة الصوتية إنه تصور لي هذا المكان بحرية وراحة وتطلع واضحة. النقطة الرابعة the scanning of all organ of interest is able to done in two planes which are perpendicular to each other. وبصورة عامة على مود أقدر أفحص عضو كامل أشوف شكله أو organ كامل يحتاج أخلي البلينين متعاكسة بلين الجسم مع بلين الترانسديوسر. إحنا راح نعتبر الجسم الإنسان اللي إحنا نسوي له فحص بلين، والبلين الثاني العمودي عليه هو الجزء مال الجهاز اللي هو الترانسديوسر أو البروب اللي انتو كامشين توجهوه على الجهاز. إذا خليت هذني التو
البلينز المحورين متعامدة مع بعضها أقدر أكون صورة وأفحصها بجهاز الألتراساوند. هذه القواعد الأساسية للسكانينج. أوكي، 4 نقاط أساسية ومهمة. نيجي على السكانينج مود. أوكي، شنو المودات مال الألتراساوند؟ طبعا إحنا عندنا 3 أنواع أساسية، وبعدين يدخل لها النوع الرابع اللي هو الموشن التكميلي اللي يسوي لي الفيديو. فأني عندي السكانينج مود كتعداد إلها هي الباي ستيبل سكانينج، جراي سكيل ايميجينج، A مود، B مود، والأم مود، وآخر واحد هو الريل تايم ايميجينج. هسه نجي على واحد واحد نعرف شنو هذه المودات مال التصوير. أول واحد الباي ستيبل سكانينج display الإيمج in black and white. وظيفته الأساسية هذا المود يطلع لي صورة أبيض وأسود بدون أي تفاصيل. Grayscale imaging is a commonly used in which an analog to digital scanning converter transfer information from receiver to computer. Multiple shade of gray enhancement the tissue characterization and make ultrasound image more and realistic. A human eye can secrete up to 32 shades of gray, therefore most systems employ 32 shades of gray only. بالنسبة gray scale imaging هذا راح يطلع لي صورة من عدة موجات من التدرجات من اللون الرصاصي. أوكي، يكون لي صورة بعدة شيد من الألوان الرصاصية، ويشرح لك يقول لك أنا عندي multiple shade of gray تقدر العين البشرية تتحسس لحد level 32 درجة من ألوان الرصاصي. فأني باعتبار دا أسوي الفحص manual يعني يعتمد على الأوبريتر، يعتمد على diagnostic operation اللي هو مثلا الكلينيشن أو الطبيب راح يصور عن طريق الجهاز عن طريق النظر. فأني شنو الفائدة أخلي أكثر processing من 32 والعين البشرية فقط تتحسس إلى 32 لون من درجات الرصاصي؟ لهذا خلوا هذا الجزء من السكانينج مود يتحسس لحد 32 ليفل من الجراي. أوكي، على أساسه يصير الدايجنوسيس. هسه عندنا الباي ستيبل يطلع لي صورة أبيض وأسود، والجراي سكيل ايميجينج من اسمه يصور لي ألوان الرصاصي. أوكي، بعدة تدرجات مختلفة من الرصاصي يطلع لي صورة من analog to digital converter ياخذها من الجسم الحي analog متحركة يحول لي إياها إلى digital scanning converter وينقلها ويسوي لي إياها على الكمبيوتر، وبعدين نشخصها enhancement characteristic نفصلها على أساس الألوان الرصاصية. هاي أول مودين. المود الثالث هسه نيجي على الأساسيات. الأساسيات هن 3 اللي هو ال A وال B وال M مود. أوكي، ال A مود من اسمه A مود يعني الأمبليتيود مود. أوكي، يقيس لي البيك أو القمة. Display the amplitude of individual echo as a function of distance or a time on cathode ray tube. بصورة عامة يقيس لي الارتفاع مال الإيكو الموجات الراجعة من الجسم الحي function of distance or time or cathode ray tube اللي بعد ما رجعت لي من cathode ray tube. The display is shade analog sites image which is helpful to determine the type tissue مثل الcyst solid used for الانسفالوجرام. This is determine the location of a problem of the brain. بصورة عامة هذا ينطيني يعني الصورة أو يكون لي صورة مع الألتراساوند يتحسس الموجات على شكل ارتفاعات قمم يرسم لي إياها. أوكي، النوع الثاني الأساسي المود الثاني اللي هو رقم 4 البي مود اسمه brightness mode. Display الإيكو as individual spots on the screen corresponding to the point of the organ in the tissue. Different amplitude of returning echo as a different brightness of the dot using many pixel اللي هي picture element. These numerous dots can be arranged in which way as appear in a different shade of gray for a good visualization. Used for diagnostic scanning of the eye, the B mode is also used for visualization various organ and structure of a human body, which is include teeth, kidney, ovaries, and tubes. It
permanent examination of fetus as early 4 weeks stage. بصورة عامة هذا المود الثاني ينطيني عبارة عن نقاط من الإضاءة، ينطيني يعني الألوان سبوتات واضحة، يرسم لي إياها بشكل سبوتات، يبين لي المكان اللي بيه حيوية عن المكان اللي بيه impedance تختلف عن المكان الثاني. طبعا بصورة أساسية الكل ترسم سواء amplitude سواء brightness سواء تدرجات مختلفة من الرصاصي أو أبيض وأسود على أساس الموجة الراجعة الإيكو. أوكي، أني أصور الإيكو ويف، تمام، اللي ترجع لي بعد ما أسوي لها ترانسفير من الجهاز. ويقول هذه مجموعة من الدوتات تترتب بطريقة تظهر على شكل shades، على شكل تدرجات من الجراي for a good visualization. هذه السبوتات اللي راح أصور لي إياها على شكل brightness راح تتجمع على شكل تدرجات مختلفة من الرصاصي وتعطيني وضوح أو ترسم لي الشكل الموجود. شباب نفس الرسم، تخيلوا فنان دا يرسم نقاط ويكون لي شكل بها. طبعا هاي النظرية مستخدمة بصورة عامة من يعني خلال فترة الحمل يقدرون يعني هذا المود كلش مهم وأكتف خلال فترة الفور ويكس ستيج الأولى، يقيسون حركة الطفل ووضعيته والشكل مالته للأم الحامل. نيجي على الأم مود، من اسمه أم مود هو motion mode is nothing but the application of B mode to moving structure varying with the time a mode is using obtain movement for a valve and other structure of the heart such as display as a function of a time resulting in the brightness dot moving to the monitor screen. يقول لك الأم مود هو typically نفس عمل البي مود ولكن البي مود ثابت يعطي 2D. أني بالأم مود أقدر أصور حركة. أوكي، مثلا شنو حركة؟ مثلا حركة الأشياء داخل الأوردة، أو أريد أقيس الفالفات اللي داير مداير الصمامات مال القلب. أوكي، وأريد أشوف الفانكشن مالتها مع الوقت. أوكي، أريد أفحص مع الوقت خلال هذا الوقت شنو اللي دا يصير بالبيتينج، شنو جريان الدم اللي دا يصير داخل الأوردة والشرايين، فأقدر أستخدم خاصية الأم مود تعطيني إياها. زين، real time imaging النقطة السادسة allow processing of the grayscale characteristic and the motion of interference، وهو هذا الأخير والثابت والأساسي إنه يجمع كل المودات الموجودة على مود يطلع لك إياها على شكل فيديو. طبعا ماكو صورة تطلع مع الألترا ساوند فحص من مود واحد، يجب أن تتداخل كل هذه المودات على مود تطلع لك المود السادس اللي هو real time imaging. أني على مود أقدر أشوف وأشخص الصورة من السكرين أو مطبوعة من مال الألترا ساوند جهاز السونار، يجب أن يتداخل بها البايستيبل مود والجراي سكيل إيمج والأي مود بي مود أم مود، وكلها تتداخل على مود تكون لي صورة بالألترا ساوند، لأنه كل واحد ينطي كاركترستيك تختلف عن المود الثاني. أوكي شباب، واضحة؟ هاي المودات كلش مهمة وأساسية. إذا إجاكم الفانكشن الأساسي مال مثلا أم مود، أو إذا إجاكم عدد واشرح المودات، إذا قلنا لكم فقط اذكروا المودات، شنو فائدة مثلا البي مود، شنو نوع الصورة اللي يطلعها، ممكن تجيكم بلانكس وتجيكم true false. مثلا أنا أستخدم الأي مود يكفيني عن باقي المودات، أقدر أستغني مثلا عن البي مود بالألترا ساوند. طبعا هذا كله مستحيل، لأنه إحنا قلنا على مود تتكون صورة متكاملة يجب أن تكون كل هذه المودات متداخلة، وإلا أنت فقدت وحدة من خاصية وضوح الصورة وبالتالي ما قدرت تشخص الصورة صح. هسه نيجي على الترانسديوسر. أوكي، الجزء اللي يسميه الأكتيف ميديوم مالتي مال الجهاز، الجزء الكور الأساسي بعمل جهاز الألترا ساوند هو الترانسديوسر أو البروب، اليد اللي هي اليد أو الإيد اللي يكمشها الأوبريتر نفحص من خلالها. كل الشغل هنا شباب. السطح مالتها من شنو يتكون؟ بصورة مختصرة، جهاز الألترا ساوند هو عبارة عن ترانسديوسر تحتوي على مادة أوكي من الكريستال نسميها بيزو إلكتريك. هاي مادة البيزو إلكتريك إلها خاصية تحول موجات ميكانيكية إلى كهربائية
ترجع تحول لي الموجات الكهربائية إلى موجات ميكانيكية على مود أقدر أنقلها من الجهاز إلى الجسم ومن الجسم إلى الجهاز، وأقدر أشخصها أو أقراها أو أفحصها بالجهاز، باعتبار الجسم الحي دا يهتز أو الحركة دا تصير على أساس الضغط اللي موجود، فمعناها راح أسبب باهتزازات هذه الكريستالات مال البيزو إلكتريك، معناها أنشأت طاقة حركية فصارت أكو قوة ميكانيكية. هاي القوة الميكانيكية ما يقدر يفتهمها الجهاز إلا تتحول إلى طاقة كهربائية، لأن الجهاز يشتغل على الكهرباء، فتحتاج إنه نسويلها يعني تحتاج هاي الطاقة إلى أن تتحول إلى فورم ثاني، لهذا تتحول إلى إشارات كهربائية أو طاقة كهربائية يقراها الجهاز، ونقدر نكون الصورة ونسوي processing داخل الكمبيوتر مال الألتراساوند، وبالتالي نقرأ الموجة الراجعة اللي هي الإيكو. هذا مختصر عن عمل الترانسديوسر. هسه نجي نشوف الألتراساوند transducer. The transducer is a device capable of changing one form of energy into another. هو جهاز إلى قابلية على تحويل نوع معين من الطاقة إلى نوع آخر. In ultrasound, the transducer is both sender and receiver of ultrasound pulses and echo. بصورة عامة بالألتراساوند الترانسديوسر هو بنفس الوقت يرسل الموجات ويستلمها، نفس الترانسديوسر نفسه وظيفته يرسل الموجات ويستخدم يعني يرسل الموجات البلسز، ونقدر نستلم الموجات الراجعة. The transducer converts electrical impulses into ultrasound wave via vice versa. ممكن يحول لي الموجات الكهربائية أو الإمبلس الكهربائية إلى موجات أخرى اللي هي الموجات الصوتية، والعكس صحيح، ممكن يقلب الموجات الصوتية إلى موجات كهربائية. Generally, a piezoelectric crystal is used to create ultrasound wave. بصورة عامة نستخدم هذه الكريستالات الخاصة المصنوعة من مادة البيزو إلكتريك على مود نقدر ننشئ أو نكون الألتراساوند wave. As a receiver, the transducer has a many function like amplification, compensation, demodulation, compression and rejection. طبعا أنا إذا سويته sender معناها فقط دا أرسل الطاقة أو الموجات الصوتية للجسم الحي أو الأورجان اللي أريد أفحصه، ولكن الترانسديوسر عندما يكون receiver عندما يكون مستلم دا يستلم الموجات دا ياخذها، شنو شغلته الأساسية؟ ممكن يكون يكبر موجة، ممكن يسوي لها demodulation، ممكن يضغطها يسويها compression، وممكن rejection. هذولي كلها as receiver. فأنت المفروض تميز شو وقت الجهاز أو الترانسديوسر يكون شنو خواصه إذا كان sender أو receiver. الأم مود MAM mode lead zirconate and lead titanium are also used بالترانسديوسر. طبعا مو بس مادة البيزو إلكتريك، ممكن الزيركونيت والتيتانيوم يستخدموها بالكريستالة مال الترانسديوسر. The electricity is applied to transducer at a specific pulse rate which is allowed the wave to travel and back into the receiver. بصورة عامة أكو موجة طاقة كهربائية من الطاقة الكهربائية تستخدم أطبقها على جهاز الترانسديوسر أو على الإيد مال الجهاز، وتنطيني بلس خاصة بريت خاص على مود تقدر أو تسمح لي بانتقال الموجات للجسم ورجوعها وفحصها. بصورة عامة the transducer send pulses of microsecond duration with interval of 999 microsecond before sending the next pulse. يعني بكل مايكروسكند يرسل 999 pulse، وبعدين يرسل لي البلس الثانية. البلس الوحدة تحتوي على 999 مايكرو سكندز. أوكي، عدد البلسات المرسلة خلال الوقت. هذا الشكل يوضح لي الشائع اللي هو الكونفكس تايب بروب. هذا نوع واحد من أنواع البروبات مال الألتراساوند، وراح تشوفون الأجزاء البقية وأشكالها المختلفة بالسكشن العملي. أوكي، بالورشة مال الأجهزة الطبية. فإذا هذا النوع هو نسميه convex type probe or convex type transducer. تمام، هنا يبين لي الأكوستيك matching layer، يبين الأكوستيك lenses، الباكينج ماتيريال، والبيزو إلكتريك هاي الكريستالة أو الكور الأساسي مال الترانسديوسر. Hence the ultrasound head is listening to mode of echo from most of the time. A beam emitted by transducer has two fields
with the near field far field. Near field has a width of transducer phase to the focal point beyond the beam divergence and called far field. Due to the disadvantaged resolution region is back to far field composition to the near field. شنو يعني الفار فيلد والنير فيلد وشنو الفرق بينها؟ بالجسم الحي اكو أماكن قلنا نقدر نوجه بيها الموجات أو الأشعة اللي دا أوجهها أريد أسوي بيها فحص أو أسوي بيها diagnosis وأني أستلم الموجات الراجعة من عندها. شنو اللي دا يصير بالوسط أو بالموجة الصوتية بهذا المكان والفرق بينها؟ الفرق بين النير فيلد والفار فيلد إذا نجي على أول واحد النير فيلد تكون nature of the wave depending on the source characteristic تعتمد على موجات المصدر. أوكي، طبيعة الموجات الصوتية تعتمد على طبيعة المصدر. أوكي، خواص المصدر. بينما بالفار فيلد طبيعة الموجات تعتمد على الميديوم propagation على الإنشاء اللي دا يصير داخل الوسط. أوكي، تعتمد على ال propagation medium. النقطة الثانية بالnear field يكون high current low voltage source is mainly the magnetic بينما بالfar field تكون electric والmagnetic field are both planar wave وبالnear field تكون low impedance و high voltage. أوكي، فهذا فرق الfar field والnear field. الultrasound working principle. The ultrasound image is formed from the useful information contained by the echo to ultrasound which are reflected back while traveling and interacting with the tissue of the body. This is interaction contributed to the image information and image are a very tissue very themselves. It is important they have no value of acoustic impedance اللي هي Z and the speed of ultrasound in the particular tissue. The acoustic impedance is a function of the elastic and depending on a practical tissue material with a high acoustic impedance and can transmit its sound faster than others. The acoustic impedance of the some material is بصورة عامة الأكوستيك الممانعة الصوتية للأجزاء اللي راح نتكلمها تكون بمقدار ثابت ورقم ثابت وهذه الأرقام حفظ. أوكي، فالأكوستيك إمبيدنس لأنه تجي من ضمن المعادلة المفروض أنت تعرف إيش قد ممانعة هذا وتحسبها إذا تريد تحسب السبيد مال الألتراساوند بروبيجيشن أو الدبث. فالبلوت الأكوستيك إمبيدنس مالته 1.6 في 10 أس 5 جرام على السنتيمتر تربيع. البون هي 7.8 في 10 أس 5 جرام على السنتيمتر تربيع. الفات هي 1.4 في 10 أس 5. السوفت تيشيو 1.6 والإير هي 0.0004. فشوفوا ممانعة الإير للأكوستيك إمبيدنس إيش قد قليلة. أوكي، ونشوف الفرق بالبون إيش قد عنده أكوستيك إمبيدنس إيش قد عنده ممانعة. فأنا أتوقع هنا الموجات الصوتية ما راح تنتقل بينما هنا تقدر تنتقل أو تتشتت. الووتر 1.5. إذا تلاحظون عندي تدرجات جدا قريبة من بعضها according to acoustic impedance يعني البلود 1.6 والسوفت تيشيو 1.6 الووتر 1.5. هذا اللي ينطي الجراي ليفل شيد بالفحص مالتنا بالمونيتورينج مالتنا وتكوين الصورة هو الاختلاف بتدرجات اللون الرصاصي. أوكي، وهذه تعتمد على الخبرة أو الإكسبيرينس مال الأوبريتر اللي يطلع الساوند يعرف هذا الجزء شنو حدوده. طبعا دائما تكون حدود الأورجان بيها إمبيدنس تختلف عن السنتر مالتها وبنفس الوقت أورجان عن أورجان إمبيدنس عن إمبيدنس تختلف فتقدر تتشكل وترسم الأشكال مال الأعضاء according to acoustic impedance. The ultrasound beam is attenuated while transversing through the tissue. The beam may be play a scatter, reflected, refractive or absorbed. بصورة عامة الموجة الصوتية ممكن تنعكس تنكسر تنقصر أو ترجع. The amount of the intensity removed from the beam per unit depending on expressed as the attenuation coefficient expression of the ratio intensity return to echo intensity of the energy. إذا أقيس الباور مال الأكوستيك أو الإمبيدنس مالتي بصورة عامة تقاس بوحدة الديسيبل تعتمد على الانتنسيتي الشدة مال الموجة
والصوتية الرايحة والراجعة اللي transverse or السندر والريسيفر or الإيكو. تعتمد على هذه المعادلة. أوكي، وأساس هذه المعادلة يجب أن يكون انتقال الموجة الصوتية بشكل طولي. فالديسيبل تساوي 10 لوج 10 للI2 على الI1، وبين لها الintensity reflected والintensity sender. The frequency increase as attenuation coefficient also increase. بصورة عامة يقول الفريكونسي مالتي راح يزيد بزيادة الكوفيشنت الموجود، علاقة طردية. The beam is generally attenuated on dB per megahertz and per centimeter tissue transverse. When the beam reaches to perpendicular to the tissue interference within the body, the energy reflected back toward the transducer cam receiver. The amount of the energy reflected is proportional to the difference in acoustic impedance between the structure from the tissue interference. These echo are manipulated from the reconstruction of diagnostic image. In order to visualization the internal structure, some from conception has employed the difference in the intensity and the amplitude of returning echo are compensated by the method known as the time gain conception and depth gain conception. One application of these conceptions equal to the amplitude echo or displayed from the tissue have the same impedance irrespective of the depth transfer or from the time between the pulse transmission and the listening to the echo. بصورة عامة يشرح طريقة انتقال الموجة الصوتية وشنو خواصها عندما تكون بالجهاز وشنو خواصها عندما تنتقل بالجسم وشنو الإيكو property wave مالتي اللي رجعت. أوكي، بكل التفاصيل مالتها بثلاث أجزاء. هسه نجي على الدوبلر ألتراساوند. هو خاصية من خصائص الألتراساوند يطلق عليها مصطلح الدوبلر. شنو فائدة الدوبلر أو أساس العمل مالته؟ هي خاصية تضاف لخصائص الألتراساوند، هو مو جهاز مستقل بحد ذاته، لا. Okay, a Doppler ultrasound is based on the principle that the sound reflected by the moving target like blood has a different frequency from incident sound wave. الوظيفة الأساسية للدوبلر أو الهدف الأساسي العمل مالته إنه هو يقدر يفحص أو يصور لي الأجزاء المتحركة مثل جريان الدم داخل الأوعية باعتباره هو يعني continuous moving، والفريكونسي أو الإمبيدنس مالته تختلف عن الإمبيدنس الصوتية مال الموجات الصوتية، فأقدر أستخدم خاصية أو مبدأ الدوبلر ultrasound. The difference in the frequency is known as Doppler Shift. شنو يعني Doppler Shift؟ هو الفرق بين الفريكونسي مال الموفينج تارجت مالتي وبين الأكوستيك impedance sound wave. Doppler shift which is proportional to the velocity of the target وتعتمد على سرعة جريان التارجت مالتي. The Doppler shift is useful information with the echo which helps in the deflection or flowing blood. It also enables to quantify the velocity of the blood. ممكن أقدر أبحث عن طريقها الحركة والسرعة جريان الدم. It is possible to give color coding to the Doppler information and superpose the real-time B-mode imaging facility which help in identification the blood vessels or blood vessels having abnormal flow. خاصية ذاتها ممكن أحصلها من مبدأ عمل الدوبلر، إنه أني أقدر أعرف اللون مال الجريان المادة داخل الأوعية مالتي، إذا كان هذا وريد أو شريان اللون مال البلد راح يكون يختلف. دائما أنتم شايفين يمكن بالعلوم أو بالمسلسلات يطلعوا لكم اللي بالوريد لونه أزرق واللي بالشريان لونه أحمر، هو مو بهالفعل هذا، ولكن نعم اللون يختلف، البيجمنت يختلف. تكون اللي بالأوردة لونها يكون أغمق فتطلع بالصورة أغمق، يلون لي إياه أوكي جريان المائع يلون لي إياه الدوبلر. زين this is technique can also used to diagnose coronary stenosis، وطبعا هاي الخاصية فادتنا بتشخيص أغلب الكورنري أو التضيقات اللي تصير بالكورنري artery، لأنه على أساسها راح أعرف الكلوتينج الموجود، التضيقات، الشحوم أو يعني تجمعات الشحوم داير مداير الأوردة والشرايين، فيقدرون يستخدمون الدوبلر أو خاصية مبدأ عمل الدوبلر بالكورنري diseases. الألتراساوند advantage and disadvantage. شنو فائدة استخدام هذا الجهاز كadvantage عن باقي الأجهزة التصويرية؟ في أشياء أساسية إنه هو أو inexpensive، يعتبر يعني الفحص مالته مو غالي، non invasive
طبعا هو غير مؤذي، يقدر أي شخص يسويه لأي عمر، أوكي، ما يتطلب تدخل أو شق أو تدخل جراحي يعني، غير مؤذي للبيشنت. Does not expose the patient to ionized radiation and hence it's safe even for children or pregnant women. طبعا أني أستخدم موجات صوتية وهي موجات آمنة، ما أضطر أعرض البيشنت لراديشن أو أيونات مشعة، فبالتالي هو يعني آمن الاستخدام للأطفال وحتى للحوامل. هاي تعتبر من الأشياء المشجعة والأدفانتج من استخدام الألتراساوند، جهاز السونار كفحص. شنو الديس ادفانتج من استخدام الألتراساوند؟ هي مو ديس ادفانتج بقدر ما هي إنه ممكن معوقات ما تعطيني أبليكيشن كامل، هو يؤدي وظيفته بصورة ممتازة وينطيني النتائج اللي أحتاجها، ولكن بي limitation، مو كل الأشياء أقدر أفحصها بالألتراساوند، وهي هاي ما نقصد بيها بالديس ادفانتج، وإنما هي الادفانتج يعني مو أشياء مؤذية للبيشنت، لا تماما، ولكن أكو limitation باستخدام هذا الجهاز. نيجي على أول disadvantage إنه هاي operator dependent، إنه الوظيفة الأساسية تعتمد على الأوبريتر، على الشخص اللي دا يستخدم الجهاز. إذا كان شخص كفؤ عنده خبرة عالية فاهم بشغلته راح يعطيك فحص صحيح ودقيق ويعطيك نتيجة صحيحة ودقيقة، وإذا كان العكس فأنت تتوقع الفحص اللي سويته غير مجدي، تعتمد على كفاءة الأوبريتر. هاي واحدة من الديسادفانتج. رقم 2 كان not used for the all body survey، طبعا لأنه الجسم يتكون من عدة impedance مختلفة من مكان إلى آخر ومن عدة intensities ويعني depth، ما أقدر أفحص كل أعضاء الجسم بجهاز الألتراساوند. أكو أماكن بها بون، أكو أماكن بها فلويد، أكو أماكن بها أورجان، طبعا كفاءته تختلف من مكان إلى آخر، أوكي، يعني يعتمد على انتقال موجة صوتية بالوسط أو الميديوم حسب الممانعة الصوتية إليه. الديسادفانتج الثالث cannot image air containing organ or bone، وهاي أهم فقرة أساسية، إنه أني بالألتراساوند ما أقدر أفحص أو أطلع صورة لمكان يحتوي على عظام أو يحتوي على فراغ، على هواء، أوكي، اللي هو الإير، واللي هي مثلا الرئة. أني بجهاز الألتراساوند ما أقدر أحصل صورة واضحة للرئة لأنه تحتوي على هواء، الرئة بها حويصلات هوائية، ومن وظيفة أو الهدف الأساسي إنه الموجات الصوتية من خصائصها إنه هي تتشتت بالهواء، أوكي، فمعناها أني الموجة ما راح يصير عندي بيها إيكو، ما راح ترجع لي، فلهذا ما أقدر أشخص الرئة بجهاز الألتراساوند. والبون العكس، إنه هو راح يمتص لي الموجات الصوتية وما راح يبقى كمية أو باور عالية من هذه الموجات ترجع لي إيكو على مود أقدر أشخصها وأسويها reconstructed بالجهاز بالكمبيوتر، أمود أطلع صورة فحص. أوكي، وهي هاي ما يطلق عليها الفار فيلد والنير فيلد. الفار فيلد إنه أنا إذا أنطي الموجات الصوتية بمكان فارغ ما يصير بيه ما يصير بيه انتقال للموجة الصوتية، دا يتشتت مثل الرئة. والنير فيلد إنه أنا هذا المكان يمتص لي هاي الطاقة الصوتية وما يرجع لي إياها، يصير بها يعني higher penetration، فلهذا ما أقدر أستفاد من الموجات الراجعة، أو أصلا ما راح تبقى لي طاقة كافية ترجع للجهاز على مود أقدر أصورها. النقطة الرابعة the resolution of the ultrasound image is inversely related to the depth of penetration. الوضوح مال الألتراساوند صورتها تتعاكس مع الدبث penetration. أنا أتوقع كل ما كان الدبث عالي كل ما الريزوليوشن مالتي يقل، والعكس صحيح. إذا كان أسوي superficial أو الشخص يعني نحيف ما عنده مشاكل ما عنده شحوم متجمعة، فمعناها الموجة الصوتية راح تنتقل بثكنس قليل، ممكن أحصل صورة واضحة. النقطة الخامسة the quality of the image decreases in the case of the obese patient، واللي هذا ذكرناها طبعا إنه وضوح الصورة وكفاءتها راح تقل تدريجيا مع الأشخاص السمان أو اللي يعانون من سمنة، لأنه أكو طبقات من الشحم، معناها أني زيبت الدبث مال البنتريشن مال الألتراساوند image مالتي أو sound wave مالتي. هذه disadvantage or limitation من استخدام جهاز الألتراساوند. إلى اللي هنا إحنا تنتهي محاضرتنا شباب. إن شاء الله راح ينزل لكم يعني قائمة لأسئلة وقائمة حضور مع المحاضرة، وإن شاء الله راح نقدر نفتح فيديو تفاعلي أيضا على مود إذا أحد عنده سؤال أو استفسار خلال وقت المحاضرة المعلنة بالقسم مالتكم يقدر يسأل ويستفسر بنفس اللحظة. نراكم في المحاضرة لاحقة إن شاء الله، مع السلامة.